متأكدة 100% ان انا عايزة ابقى ام، ومش محتاجة ان كل حاجة تبقى بيرفكت عشان اخلف، ولو كل الناس بتفكر كده كان زمان العالم انقرض. لا لا لا، او عشان الناس ما بتفكرش اصلا قبل ما تخلف بيلبسوا ويلبسوا عيالهم معاهم. احنا كل بقول احنا محتاجين نفكر في الموضوع قبل ما نعمل حاجة زي كده. بس اوكي نفكر لحد امتى؟ ما نبقى 40 سنة. معرفش يا سلمى نفكر قد ايه، بقى لنا 3 دقايق بنتكلم في الموضوع تقولي هنفكر قد ايه؟ لا الموضوع هياخد وقت وانتي داخلة فيه زي القطر، انا مش فاهم ازاي. اوكي شوف انت عايز تعمل ايه عشان انا كمان اعرف انا عايز اعمل ايه. يعني يعني ايه؟ يعني ايه يعني قولي لي بس معنى الجمله، يعني ايه اشوف اعمل ايه ولا اعمل ايه اللي انت قلتيه ده؟ يعني مش هفضل قاعده مستنيه قرار منك ويا تعمله يا ما تعملوش. فانا ما اخدش وقتي في حاجه زي كده افكر فيها؟ خد كل الوقت اللي انت محتاجه، فكر ولما تبقى جاهز تعالى اتكلم معايا. ماشي تمام هعمل بس انا مش هفتح الموضوع تاني. ماشي ماشي ليه خلاص تمام فارق. تمام بس جمله بايخه تمام قوي تمام.